بسم الله وصلى الله وسلم على رسول الله. في زمن السنين الخداعة تكثر المجاملات والأعذار، وتصير أحكام الشريعة وعادات أهل المروءة والكرم مرتعا خصبا للتجاذب والالتواء والالتفاف والامتراء، حتى يصير الحق باطلا أو مرفوضا أو يقل فاعله، ويصير الباطل حقا أو مقبولا أو يكثر فاعله، وتتحول المفاهيم ويكثر القول ويخزن العمل، بل يعاب العاملون بالحق ويمدح البطالون أنفسهم. فإذا دلهم أهل النصح والعمل إلى كسب الخيرات والعمل بالمكارم والطاعات وترك المنكرات، انطلقت ألسنتهم وهم قد عودوها كثرة الكلام والقيل والقال بالأعذار الباهتة والمدافعات الهزيلة وتحميل الشريعة والعقول ما لا تحتملهم، بل طالبوك بالبحث الجاد عن الاعتذار لهم، بل قالوا لك: فإن لم تجد لنا عذرا فاتهم نفسك أنت، فلعل العيب فيك. وهذه والله هي المهزلة الكبرى والبلية العظمى، التي لو فكروا فيها قليلا لوجدوها من أعظم أسباب هدم الشريعة والمكارم، ومن أعظم ما يصادم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وهذا النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له ذلك الرجل إن له قرابة يصلهم ولا يصلون، قال له: إن كنت كما قلت فكأنما تسفهم المل. وما قال له اعتذر لهم أو طالبه باتهام نفسه في حقهم. وغير هذا من النصوص كثير. وفي الحديث: وحرم عليكم منعا وهات، أي أن تطلب من الناس حقوقك وتمنعهم حقوقهم. وفي الحديث: وإياك وما تعتذر منه غدا.